يا الطارش يلم عنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحس بالحيف ذا منا النصف ناخذ ونعطيبه. سوي يميل وبلغه عنا بالسلام وألف ترحيب. يا الطارش يلم عنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. ريض يا الطارش يلم عنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. بلغ المهموم ما تهنى سهل الليلة يهذيبه، يشغله بالفكر والظن مكر وسواس ولا عيبه. حزن في قلبه مخاف انه دون ناس خايف تعيبه، قول له اللي له المنة عالم.